عندكش الكلمة السيدة كريمة سويد، ما عندكش الكلمة، وماهوش بالطريقة هذه انسان يعبر على رايه. يهديكم، قاعدين نناقشوا في الميزانية، ماناش قاعدين نناقشوا. طيب نعرض الحل هو يحط 30 دينار على كل conteneur يجي تونس، كل conteneur يحط عليه 30 دينار. ارجع لبلاصتك، ارجع للمكان نتاعك يا سي، يا سي عبد المنعم، ارجع للمكان نتاعك، ارجع للمكان نتاعك، ارجع للمكان نتاعك.